الحلقة ديال اليوم وقعت في مدينة بن القصيري، وكنت ديك الساعة انا رئيس الفرقة القضائية. الفرقة القضائية في المدن الصغار، في المدن الكبيرة تيكون ال chef d'APJ. كنت تما انايا خدام. واحد النهار سرقت واحد القصاريه، قصاريه سرقات، قصاريه فيها الخضاره وفيها الكزاره وفيها الدهيبيه، واحد القنيت فيه موالين الذهب والنقره وكذا، قنيت صغير فيه شي 6 الحوانت ولا 7 الحوانت. مشينا عين المكان ودرنا المعاينات، وكانت ديك السرقة غريبة شوية. الشفار اللي جا منين دخل الله اعلم. العساس يقول سيدي كنت هنا، مشيت غير واحد الوقيته تعشيت وجيت، مشيت جبت العشاء وجيت من الدار. كانوا الناس سدوا الحوانت، ولكن باقي الرواج في المدينه، الناس غاديين جايين، ديك الساعة وقت الثقه. مشيت انا وجيت تعشيت، جبت العشاء من داري وجيت. دارو بعيدة من القيصريه، في واحد الحومه بعيده، يقد يدير نص ساعة في المشي ونص ساعة في يجي، وزيد عليه هذاك الوقت اللي غيقال هو ديال العشاء ديال واحد نص ساعة، هي ساعة ونص. اذا العساس معاه تيجي القيصريه تيجي مع قد 7. الناس من تيجي شي تيسد، شي باقي ما غيسد، شي ساد، الباب محلول من ليه، الباب محلول من ليه. ولكن ديك القيصريه ما تتوقف تماما، بقى 9 تيكون البيبان مسدودين، ما كاين حتى شي واحد تيدخل هو لداخل وتيسد عليه. القيصريه عندها 4 البيبان، تنتذكر عندها 4 البيبان، تيسدهم، ما عندش الواحد كيفاش يطلع من الفوق. هو تيقول انا الوقت اللي مشيت تعشيت وجيت وهضرت في القيصر، الناس يسدوا، ما لاحظت حتى شي حاجة، كلشي مسدود، ما لاحظت والو. واش دخلتي لهاد الزنيقه ديال الدهيبيه، بلاصة الدهيبيه، دخلت لهم سيدي ما كاين حتى شي حاجة، كلشي مسدود. منين دخل هاد الشفار؟ هاد الشفار دخل القيصريه ومشى لواحد الباب ديال الحانوت الدهيبي، الباب ديال الخشب، وحلو بالساروت ودخل تما وهز الذهب وخلى النقره، هز الذهب وخلى النقره. تيقول مول الحانوت انا من عادتي تنجمع الذهب ديالي وتنخشيه في واحد ال coffre-fort، بعض المرات تنكون عندي شغالات تنخليه في الفيترينا وتنسد، بعض المرات تندير في ال coffre ما تنسدش ال coffre، غير تردو ما تنسدوش. تيقول هاد المرة دخلت في ال coffre، ولكن والله ما عرفت واش سديتو ولا ما سديتوش، ولكن لقيت coffre محلول والداب مشى. ولكن هاد السيد حل بالساروت، حل بالساروت اسيدي، انت مع سديتي، اسديت اسيدي. الدايبي تيقول باقي الناس غادا جاية، سديت بكري، راه باقي فلان حال وباقي فلان حال وباقي فلان حال. ومشيت قداهم سلمت عليهم بسلامه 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 ومشيت في حالتي. تنسولو دوك الدايبي، درنا لي محضر ديالو، تنسولو دوك الدايبيه اللي معاه، شتي فاسد ستوز وجا سلم عليا قال لي بسلامه، شتي فاسد جا ستو قال لي بسلامه فلان بسلامه فلان، سلم عليهم كاملين. غيتبين في الاخر بانه ما كانش مولف تيسلم عليهم كاملين، تيسد الباب وتيمشي، ولكن ذاك النهار سلم عليهم كاملين. وماشي سلم عليهم كاملين معناها ارتكب جريمة، سلم عليهم كاملين والسلام، مشى في حالته. العساس تيجي تيقول شفت حانوته مسدود، ولكن اسيدي اش غنقول لكم، انا الباب مسدود، ولكن بعض المرات تنقلب دوك البيبان نتاكد، بعض المرات ما تنقلبش. ديك النهار ما قلبت شيء، جيت شفتو مسدود، سدوا الحوانت كلهم ديال الخضاره وداك الشيء. من تعشيت لقيت شي وحدين باقيين تيمشيو ويجيو في وسط ال marché كيما مولفين، وسديت بيبان ال marché وجلست لهي، راه فين تجلس بلاصتي، فيها الكرسي، فيها كذا فيها كذا فيها كذا فيها كذا. وراه عندي الكلب تيعاوني في القيصريه، الكلب ما شاف والو، لا سيدي ما شاف والو، ولكن هذا الكلب بعض المرات تيخرج، راه عنده واحد الشقة تيخرج منها، تيخرج الزنقة وتعاود يرجع. عجيب هذا الامر هذا. الدايبي شحال مشاوك ديال الفلوس، وسيدي حسب الذهب وداك الشيء، نقول لكم واحد 15 مليون راه مشات ليا. اذن هذا عنده الساروت اللي دارك هذا الذهب. اسيدي يمكن عنده الساروت. اش قلت يا العساس؟ اش تقول في هذه القضية هذه؟ سيدي العلم لله، الا طلعوا من الفوق طلعوا من الفوق، الا شي حاجة والله عرفتوا منين دخلوا، ولكن البيبان ال marché مسدودين. مشكلة هذه. مشينا لدار العساس قلبناها، مشينا عند دار العساس، مراتو السلام عليكم السلام، جا راجلك هنا، جا سيدي، جا دار، جات عشا سيدي، مشى في حالته، مشى في حالته سيدي، رجع للخدمة. الكلام ديال العساس بحال ديال مراتو، مولف تيجي وتيمشي تيعس. السرقة وقعت العساس كاين في ال marché. واش شي واحد تخبى في ال marché، بقى مخبي في شي جهة حتى خوا ال marché والعساس واخا هو في ال marché، لان ما يمكنش شي واحد مشى حل الباب ديال الذهيبي، ما يمكنش، والذهيبيه باقي تما والناس باقا غادي جاية، ولا يكون باقي غير بعض الخداره خمسة، ماشي شي واحد غير يمشي حل الجهة ديال الذهيبي وهما راه باينين. شي واحد تخبى، العساس تيكمل كيف عارفينو، تيكمل كيف عارفينو كاع الناس تما، تيشد واحد قلت تيكمي. واش داه النعاس في الليل؟ واش غادي مشى نعس في دارو وكذب؟ واش نعس في ال marché نيت ولا خلقه حاضي حتى نعس ومشى حل؟ هذه اسئلة بزاف طرحت في هذه القضية هذه، ولكن العساس شد في كلامه والذهبي شد في كلامه، ما قالوا حتى شي حاجة. شي بصمات ما لقيناهمش وبقينا شادين حنا في العساس في الدايبي اولا والعساس ثانيا. الدايبي لان تحل بالساروت سيدي، تحل بالساروت، ولكن ذاك النهار فاش سديتي تتسد وتدي الحديدة وتتسد بالقفل، مرة تنديرها مرة ما تنديرهاش. ذاك النهار ما درتهاش، ما درتيش الحديدة، العام سديتي غير القفل، تتسد تيحل الباب ديال الخشب وتيحل الباب ديال الزجاج وعاد تيدخل. ذاك النهار ما درتيش الحديدة، نقولوا مولف ما تديرهاش، تكون مزروب تتخليها تما الدنيا هانيه. ما سديتيش ال coffre، يمكن بعض ما مشيتش ال coffre. هادشي كله وقع في هذا النهار اللي فيه السرقة، وانت راه حنا شاكين فيك السي الدايبي. اسيدي شاكين فيا، بغيتوني نضيع نضيع، انا رزقي عند الله، بغيتوني نضيع نضيع، انا مشى رزقي انا بالله والشرع. انا سيدي العساس، عساس تنخلصو ماشي ما تنخلصوش. بدات مشادات ما بين العساس وما بين هادي، ما بين العساس وهادي. اسيدي علاش تمشي بكري؟ تيقول لي العساس مشيتي بكري، انت مشيتي بكري، انا شتك خارج بكري من ال marché، شتك خارج بكري، من بغيتي تخرج بحالك بحال الدايبيه، ودي الحديدة ديالك وسد الحديدة ديالك، انت هز الحديدة مدخلها في القفل، ما دارش القفل، والقفل تيدخلوا لداخل معاه وتيجبدهم تيديروا في الصباح تيدخلوا، في العشية تيخرج القفل تيسدو، تيخليش لاصق. قضية مشكوك فيها، ما عرفناش شكون اللي دار هذه الجريمة. بقينا تنبحثوا، بحثنا مزيان، مشينا دار ديال الدهيبي، قلبنا دار الدهيبي، ربما الدار ديال الدهيبي ربما يكون دار دارو خلاه في دارو وبغى يدير هاد اللعبة. شفنا واش الدهيبي عنده شي assurance، ما عندوش، علاش غيدير هاد الشيء هذا؟ سرقه مبهمة ما قفلنا فيها والو، والعساس زعما مقد ماشي شيباني، وتنعرفوه حنا تندوزو في الليل، تنهزو عيننا بعض المرات ال marché في الليل تيدير لنا بيدو هكا تيكون فايق. كان واحد الجرده ورا ال marché اللي هي مشكوك فيها، بعض المرات كانوا تيكون شي وحدين تما تيشربوا، تنجيو نهزوهم من تما بعض المرات، ولكن فيما تنجي هو تيعلمنا، اجي سيدي وحدين تشربوا واحد ال marché، اجي سيدي شي وحدين هما تيدابزونا هنايا، تنجيو تما، وال marché قريب الكوميساريه. ما عرفناش شكون الصفار، شي لا الله. هذيك الايام وحنا تنبحثوا بداو تيخرج، بداو تيبانوا شي سرقات اخرين تيوقعوا في المدينة. وقعت واحد السرقة حدا واحد الجوطيه فيها العساس، عساس كاين في الجوطيه، وجاو عند السكة، جيت السكة ودخلوا من تما ودخلوا لواحد الحانوت مالي تيبيع دوك البطاطن والماطلات وداك الشيء، دوك الماطلات ديال السبته وداك الشيء contrebande، وهزوا داك الشيء وداوه. داو واحد السرقة خص فيها واحد جوج الناس ولا ثلاثة. هاد الشفاره جاو ورا الجوطيه ودخلوا وبقاو مسلولين مسلولين مسلولين، ودخلوا مع عندنا ديك الجوطيه العساس عنده الكلاب وجدوا، ولكن حنا عارفين الكلاب هذاك الاساس تنكونوا خدامين تيمشيو ويجي في الطريق. قدام بيبان الجوطيه، قليل فاش تيدوز من اللور، حيت اللور كاين الكلاب، كلاب على السكة تينبحوا عاود. ديك البلاصة فيها الشوك، فيها الرونه شويه، اللي غيدوز من تما غيضرب تماره، غيلقى الكلاب كيفاش دازوا هادو، دازوا تسلوا ودازوا ومشاو مشاو مشاو توصلوا تما وسرقوا. قال البحث شكون هما، ما عرفناش شكون هما، البصمات ما عطاوش. قصدير حيده واحد القصديره، دخلوا في الشوك، هزوا الماطلات، مشاو في حالاتهم. بدينا نديروا حملات ديك البلاصة الجوطيه، الناس تيدوروا حدا la gare الكبير، حدا la gare الصغير، حدا la gare المدينه. بقينا تنمشيو الاحياء هذا، طلقنا بعض المخبرين وحنا خدامين من هنا ومن هنا. السرقات كانوا عندنا قلال في ديك المدينه، ما شفناش بحالهم. واحد النهار تسرق واحد الحانوت اخر، تسرق بواحد الطريقة عجيبه. قبل محيدينو ديال ديك الحديدة تيديروا على الحانوت وحالين الباب، فرعين الباب مفروع، فرعين بلاصة الساروت، ودخلوا وسرقوا. شي واحد تيبيع تلفزيونات وداك الشيء وهذا، سرقوا شي تلفزيونات، شي بلازما، شي جوج وكذا وكذا. سرقه كانت كبيره، الحانوت كان معروف فين هو. العساس، هذاك العساس تيقول اللي جبناه، تيقول انا تخاصمت مع هاد الناس اللي خدام هنايا عساس، هاد مول الحوانت ما بقاوش تيخلصوني، قلت القيد ومشيت جلست في حالاتي. كل واحد تنقول يخلصني ما تيخلصونيش، تيقول يا سيدي ما تعش عليا كاع، بعد مني، تيقول لي كذا، تيقول لي كذا. انا عييت مع هاد الناس، بعدت منهم، يعني كانوا بلا عساس دوك الناس. ندير واحد الخرجه، تعرفوا العساسه ديال الليل، الناس تيعسوا بالليل، ما يعرف حق العسه غير اللي يعس، وما يعرف حق السهر ديال الليل غير اللي مجربو. وكاين بعض العساسه مساكن للاسف تعودوا يعسوا في الليل، في المارشيات، في السويقات، في كذا في كذا، تعودوا العساد الليل حتى تبدلت حياتهم، ولاو nocturnes، ولاو ليليين، ولاو مساكن في النهار ناعسين، في الليل فايقين، في النهار ناعسين، في الليل فايقين. تيبان لك في الحومه غير في شي عيد ولا في شي نهار جديد ولا شي بلاصة ولا تتسمعوا مات ولا تتسمعوا في شي سرقه بحال هادي. كاين شي ناس مساكن ما تعرفوش شنو هو النعاس بالنهار، ان كل ليلة تيخدم، كل ليلة تيخدم، كل ليلة تيخدم. قليل العساسه تلقاو شي واحد تيبدلوا نهار الحد، باش الحد نهار الحد تيمشي مسكين الحمام وتيدير وتيدير. وللاسف كاين شي موالين الحوانت ما تعطوش اهمية لهاد العساسه، تيعولوا على البوليس. كاين واحد عساس مسكين تما هز عصا، معاه كلب ولا جوج، تيضروا في الليل، والله ما تيفكروا فيهم. شحال تيعطيهم؟ شحال تعطيهم في الشهر؟ شحال تعطيهم في الشهر؟ كان تعطيهم 20 درهم في الشهر، كاين 30 درهم في الشهر، كاين 50 درهم في الشهر، كاين اللي ولد الناس يعطي 100 درهم في الشهر. وتيجمع مسكين داك العساس دوك الحوينتات، وماشي كلهم تيعطيو. الاخر تيقول وسير انت من بعد وصاحبي، من بعد من بعد انت واقف عليا. كاين اللي تيقول لي ما تعش عليا كاع، الله يرحم باك بعد مني، ما تعش عليا. تيمشيو مساكن يشكيو عند القيد، تيقول لي يا سيدي ما تعطيوني شيء. القيد واخا عنده واحد السلطه، ولكن بعض المرات تعيط، تيتلقى، تيقول المقدم سير هضر معاهم. تيمشي المقدم ولا الشيخ، تيقول له ودي عطيو السيد فلان كذا كذا، عطيو مسكين تيعس في الليل. اه سيدي ما تيعس شيء، تيبات جامع علينا عباد الله هنا في الليل، تيبات داير تيبات داير لينا. الراجل تلقى عنده في حانوته 50 مليون وتشطر على واحد عساس ديال الليل، العساس في القيصريه ولا عساس في الجوطيه ولا في السويقه، وتشطر معاه على 10 درهم، 20 درهم. الراجل حط طوموبيل تدير 70 مليون وتيتريقل على ذاك العساس مسكين حاضي الطوموبيلات، شهر يعطيه، شهر ما يعطيش، مرة يعطيه، مرة ما يعطيش، واقل حاجة طرا يجي ليه: ها هما مشرطين، شتي ها هما. وتتبقى تقول لي خلص لي خلص لي، ها الطوموبيل مشرطه، وشكون اللي شرطها؟ ها واحد عاد بعد مني اسيدي، سرقوا طوموبيلتي، ما تعطينيش، بعد مني. بزاف العساسه مساكن تلقاهم في الليل تيكونوا خدامين ومظلومين وتيشكيو لينا، ودي راه ما كاين ما يدار. وتتلقى شي عساسه مساكن شيبانيين، غا شيباني ما لقى ما يدير مسكين، تلقى شيباني ديال في الكاز العصا، ضرب 20 عام، 30 عام ديال العسا، وديك العافية في الشتاء وداك وهذا. انا تنقول هذه القضيه، تنبه الناس دوك العساسه ديال الليل، رحموهم وشوفوا فيهم، رحموهم وشوفوا فيهم. واخا هاد العساسه اللي غنقول لكم دابا داروا اشياء خايبه، ولكن كاين شي عساسه ناس شراف وناس مزيانين وتيخدموا في الليل وتيسهروا. وتنقول لكم اللي ما مجرب السهر ما يعرفش بحقه، ومجربون بوليس. شوفوا متى تدوزوا في الليل والبوليس واقفين، تتكون غادي تنعس، راهم ما غينعسوش. ولا الدرك الملكي ولا المخازنيه. شوفوا متى تشوفوا ذاك البوليسي يوقف قدام البنك في الليل، راه من 9 الليل 6 الصباح واقف واقف واقف. الحمد لله اليوم ولا فين تيجلس داروا ليه كرسي. بكري كنا تنبقاو واقفين هازين المطري واقفين من 9 6 الصباح. مثلا الحمد لله تنسمعوا ديك اصبح ولله الحمد، تنقول الله رجع استقربت باش يبدلونا. العساد اللي خايبة خايبة متى توصل ديك 2 الليل، 3 الليل، 4 الليل، ايام البرد والشتاء، العسه خايبة بزاف. الناس ما مجربينش العسه بزاف الناس، والعسه تنتفكرها انا تتقطع قلبي. العسات اللي دوزنا واللي دوزوا رجال الامن تيدوزوها دابا، ورجال الدرك مساكن والقوات المساعده، تيكون واحد الناس وهاد العساسه ديال الليل مساكن، على الطوموبيلات، على المارشيات، على كذا على كذا. علاش ديما تنقول لكم انا تشوفوا الدركي ورجل الامن والقوه المساعده، قول الله يسمح لنا منك. على الليل، على الليل وشنو فيه الليل؟ الليل انت تقطع الكلام وتقطع الهضرة وتقطع الناس غاديين جايين وتتبقى تدور في عينيك، وكل مرة دير ديك الساعة ها بوب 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 مشى، يلاه 3 بوب بوب، يلاه 4. فوق ما تشوف ديك الساعة تطلب الله تشوفها وتلقاها تفرحك، وبالعكس ديما تشوفها تلقى باقي الحال باقي الحال باقي الحال. هذه هضره جبدناها العساسه ديال الليل، ما تضيعوهم شيء، ما تضيعوهم شيء. حتى اللي عنده شي عساس حداه شي قصار ولا شي حاجة وسلمتي عليه، سلم عليه بشي 10 دراهم ولا 20 درهم، قول له لاباس بخير، راهم مساكن تا هما عندهم وليدات وعندهم مسالة. ورا العساس تتقتل تتقتل العساس، والله ما يضرب 5 سنين 6 سنين في شي بلاصة تيموت بالصهير، السهر تيقتل. والنعاس ديال الليل ماشي هو ديال النهار ابدا ابدا. هذه من جهه. رجعوا لهاد العساسه هادو. قلنا سيدي تسرق داك السيد والعساس ما كانش تما، ما كانش خدام، ما بقاوش تيخلصوا، ما بقاش خدام. او حنا عندنا الشفاره في المدينه، عندنا الشفاره في المدينه، وحنا اش غنديروا اخويا؟ ما بقى نعاس ولا ال doublage، خاص نزيدوا البوليس، نزيدوا البوليس يجيو يخدموا بالليل. خاص البوليس يضحي ويزيد سويعات. ولينا جايبين ال renfort ديال البوليس، ولاو ديال البوليس هاد البلاصة هاد البلاصه، طوموبيل تدور، زدنا طوموبيل الثانيه، زدنا طوموبيل الثالثه، كاين طوموبيل civil، وبدينا خدامين لان وقعوا des vols. الشفاره كاينين معنا في البلاد وموجودين وتيعرفوا يسرقوا وتيعرفوا يضربوا. يلا وكاك حنا البوليس خدامين. وواحد الليلة واحد جوج بغا يفرعوا واحد الحانوت ديال المضارب، حلوة ومخرجين واحد بونجات كبار وبغا يديروا بلا واحد الكروسه وهربوا وخلوا الكروسه. بقينا تنبحثوا على الكروسه، لقينا هذوك الدراري ساكنين في واحد الحي، ذاك الحي سميتو المسيره. لقينا ديك الكروسه مولاها، الكروسه مولاها في واحد الحي. قال لك اودي انا تنبيتها هنايا الكروسه بالعود ديالها. على العود كيفاش تيبات العود؟ تيبات مربوط في الكروسه؟ لا سيدي، العود تندخلوا ديك البراكه. هو بزاف الشريف. جاو هادو وحيدوا العود ولصقوه في الكروسه وداو الكروسه. بزاف. اش تيدير ولدك؟ اش تدير بنتك؟ اش تيدير نسيبك؟ بقينا تنقلبوا تنقلبوا تنقلبوا، جبنا واحد ولدو. ولدو تيقول ولدو ما تيدير والو، غا مريح، اي واحد الحشيش والدوران، ما عنده السوابق. تيقول اسيدي حنا راه عندنا الشفاره في هاد الحي هذا بزاف، تعرف شي وحدين تيسرقوا وعندنا شي وحدين شفاره، ونقول لكم سمياتهم، راه عايشين غير بالشفاره، فلان وفلان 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 وفلان. وانا تنقول هاد المجموعة هادو هما اللي قدوا يجيو العود ديال الوليد، حيت تيبقاو بعض المرات يشربوا ليه ويشربوا ليه ويشربوا حدانا، يشربوا حدا الكولير في العود وكذا وكذا وكذا. هذاك جا غير مطرف واحد الجهه، واحد الجهة شوية خارجه على ذاك الحي، خارجه على ذاك الحي، فيها شي وحدين عندهم البقار، شي وحدين عندهم شي غنيمات، هذاك عنده كروسه فيها ذاك العود. بالكم تيجيو هما اللي قدوا يهزوا العود. ولكن من لقينا ذيك الكروسه ولقينا ذاك العود، العود ما مصوبش مزيان في الربطه، ديك الربطه ديال الزربه كانوا شادينو من عنقهم هنا وربطين له الكروسه بالزربه، ماشي مقاده بوحدها مقاده. صافي خرجوه مزروب وجابوه تما، وبغا يخرجوا ديك l'éponge، ما عارفين بغاو يديوها فين، بغا يديوها لشي محل سكنوا فيه، كان بغا يبيعوها. وهذيك تنظن بغاو كيما لقينا في الاخر بغاو يسكنوا، بغاو يسكنوا، بغاو كلاو، بغاو يسكنوا. واخا واحد النهار عيط لنا واحد العساس، واحد العساس قال لك اسيدي عساس مضروب، تيقول اسيدي مضروب وشاد واحد خينا. تيقول هذاك العساس في الليل مع 5 الصباح، تيقول انا جاو ثلاثة بغا يحلوا هاد الحانوت هاد، بغا يحلوا هاد الساكه، لقيتهم حالين الساكه، ثلاثة حالين الساكه، اسمع، حالين الساكه فارعينها، وانا كنت ندور. واحد الوقت درت نشتم، مشيت عندهم وضربوني اللهن بعصا، طحت مجروح هنايا، عندي واحد الجرحه وطحت سيدي. هما هربوا، داو معاهم الكارو وما عرفتش شنو داو معاهم اخر. انا من ضربوني واحد هددني بموس، بغيت نهرب، بغيت يبقى تابعني، ضربني، طيحني هنايا في واحد ال fossé تما، طحت، بقيت تنغوت كذا، منط هربوا ثلاثه، وهذا بقى هنايا مخبي لي في واحد قنت وانا نشدو. ثلاثة هربوا، واحد بقى جالس في عين المكان. شدينا ذاك الواحد، شديناه، جبناه، دري واقف، دري نقي، ولكن حالته مسخه. هو ماشي نقي مثلا نقي في الوجه ديالو، ما فيش cicatrice ات، شي روينه، وجهه عادي، ولكن حالته مسخه ولابس واحد الصباط ديال كل تقشيره في شكل، وشنق عليه العساس ومدابز معاه العساس، لقينا مدابز معاه، ضرب هو وياه، ولكن عرفنا بان العساس ضرب ذاك، العساس هو اللي ضرب ذاك خينا، شد ذاك الشفار، كما نقول نسميوه الشفار، ضرب وشنق عليه، وثلاثة راهم هربوا. اسيدي جا مول السكة، عيطنا ليه، جا مول السكة، حل سيدي، شعل الضوء. اسيدي داو ليا Marlboro، داو ليا Winston هنا، داو ليا كذا هنا، داو لي فلوس كانت عندي هنا، داو هادي، داو هادي. هادو خدموا بزاف هاد الناس هادو. انت فين كنتي العساس؟ انا سي تندور من هنا وتمشي من هنا وتنجيب واحد الدورة من هنا وتدير من هنا وتنجيب من هنا وتندور من هنا وتندور من هنا. شدينا خينا، دينا الراجل، تنسولوه وكاع ما تيجاوبنا. العساس هذا بصوت ولا مالو؟ تهضر معاه تيضحك. اسيدي اسمع، الله يرحم والديكم، هذوك ثلاثة هربوا وهو شافني جا، هما هربوا، وهذا تبعتو تنجري، تخبى لي في واحد القنت جالس وانا نشنق عليه، ما هز لا موس ما والو، ما attaque اك ما والو. وثلاثة اخرين هربوا جهة الواد، هربوا هازين داك الشيء في يديهم، وهذا شديتو. شديتي مخبي لك، مخبي هنا سيدي، هات اجيو تشوفوا، ها الشجرة هنا تخبى ليا، وما هربش معاهم هذا. بقينا تنسولو داك خينا، تنسولو فيه، ما تيجاوبنا شيء، تيجاوبنا شي جوابات، حتى نهضروا معاه في الشرق وهو يهضر معنا في الغرب. قلت هذا السيد هذا منين انت؟ منين انت؟ منين انت؟ انا من سوق الاربعة. ولد من؟ انا ولد فلان. سميت باك؟ سميتو فلان. السيد حمق، حمق بصوتي. كيفاش حمق؟ كان مع الشفاره واسيدي كان معاهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. وراه ضربوني لهنا، جبوا لي موس ضربوني. ها انتم دينا هذاك خلينا السبيطار، جبناه، دار شهادة طبيه، مضروب في راسو هنا واحد الضربه، غير داواه، ما داروا لا غرازي لا والو، غير داواه هنا. وصحيح هو ذاك العساس صحيح. شدينا السيد تنبحثوا معاه، من خلال البحث اللي بحثنا مع ذاك خلينا اللي شدينا تعرفنا عليه، عرفوا واحد السيد من البوليس، ذاك البوليسي خدام في سوق، ساكن في سوق الاربع، وقال لنا هاد السيد نعرفو، هاد خينا حمق معروف، معروف في سوق الاربع. هزينا ذاك الحمق مشينا مع سوق الاربع، ناخذوا معلومات عليه وشكون هو هذا وكيفاش مشى مع الشفاره وهذا وهذا وهذا. مشينا لتما، سولنا البوليس، سولنا هنا وهنا، عرفنا الحومه ديالو في سوق الاربعاء وعرفنا دارهم. دخلنا عند دارهم، السلام عليكم، السلام، هذا ولدكم؟ بقات امو معنقاه تبكي وهذا واش ولدك؟ لا لا ولدي يا سيدي ولدي. مالك؟ وراه حمق سيدي، راه تنداويه، ها انت سيدي راه عنده راقي، عنده كذا، عنده كذا. وشحال هادي باش خبر عليكم؟ وسيدي هادي راه شهرين ما بانش لنا ولدي، ما بانش، شوف حالته كي ولات، اختو تتبكي، امك تتبكي. انا ما تيكونش هكا، لا سي تيكون نقي، تنقيوه، ها الجيران ديما غاسلين ليه كذا تمشى. وراه انت دفعنا به البحث لفائدة العائلة في الكوميساريه. مشينا للكوميساريه دا سوق الاربعاء، قلبنا البحث لفائدة العائله، لان البحث لفائدة العائلة هو واحد البحث تيديروا الناس ملي تيمشيو، يمشي واحد من العائلة تيتلف او تيمشي، تيمشيو الناس تيبحثوا، تيمشيو الناس عند البوليس وتيديكلاريو وتيجيبوا التصويره وتيديروا البحث لفائدة العائله، والبوليس ينشروا هذاك البلاغ في المغرب كامل بانه شوفوا هذا صاحب الصوره، تيقلبوا لعائلته كذا كذا كذا. راكم تشوفوا في الكوميساريات وفي القيادات وفي هذا وفي هذا، وعطاونا بان تيقلبوا عليه. وذاك السيد حمق مسالي مسهسه والو وراقيه، وفي الكوميساريات يضحك وفي ال fourgonnette تيضحك ومسكينه تيضحك. تتقول لي هدر، تيضحك. شكون انت؟ دريس. سميتك دريس؟ اش دير تما؟ دريس. فين كنتي؟ دريس. والعساس ردينا معنا الحمق امو. واش شفتي ديك الساعة شي حاجة تما؟ والو. والعساس تقولنا صاحبهم وتشد معاك وكان غيضربني وهددني. وانت تشوف هذا، وحنا تنديرو هكا تنخلعو، تيدير ما تيديرش تاها، تيبقى يدير وجوه. هذا ما عرف والو. هذا ضربك هذا، اش تخربق هنا العساس؟ واش دينا في ذاك العساس؟ قلنا ليه والو اخويا، هاد القضية ديال هذا كان معاهم وهما هربوا وتبعتي هذا تيجري وتخبى لك هنا وتيجري. هذا ما يجري ما يدير تزفته. هذا غا دبرتي عليه، هذا كلهم مصحفيان. هذا ما هذا بقينا بالبحث، جبدنا السوابق ديال العساس، لقينا عنده السرقه. شنو عنده في السرقه؟ ما بحثنا، كان هذا العساس خدام في قصر الكبير وكان عساس محطة الكيران وسرق. وقلنا لي انت دابا صاحبنا، حنا بوليس وانت عندك سوابق في هذا الميدان وهاد الشفاره، تخير اما الشفاره اما انت شفار، ما تقول لنا حتى شي حاجه. اما انت حليتي الحانوت وديتي الحوايج لدارك، او شفاره تعرفهم ونعتهم لينا، وحنا في جوج. اما هذا غير مخربقه. ثانيا، حنا لما مشينا تما واحد الجهة وزدنا بحثنا، قال لنا واحد ال soudeur شنو داك الحمق راه تيبات ليه، دير شي كارطون تيبات تحت واحد الشجرة ليه، البلاصة فين كان العساس تخبى ليا. مشينا لدار العساس، قلبنا قلب يا ما تقلب، ما لقيناش عنده شي محجوزات. ولكن العساس لما عطينا بان السيد كان تيبات تما وعنده الكرتون تما وانه حمق وانه جبدو، قال لك اسيدي الا قلت لكم شكون اللي تيسرق راهم يقتلوني. شكون تيسرق؟ قول لنا شكون. قال لك اسيدي راه مساخيط وراه ولاد حومه وراه مساخيط وداخلين خارجين الحبس وهدوني وتيقول لي والله قلتي شي حاجة، والله قلتي كذا، والله قلتي كذا. شكون هما؟ قالنا فلان وفلان. هو يورينا دوك جوج صفاره. قلنا لي ما كاين باس. مشينا تنقلبوا، شدينا واحد، لا غدا شدينا الثاني، مشى لواحد الدوار عند اختو، مشينا جبنا الثاني لقينا القبض. بقى لنا الثالث، لانهم صرحونا بانهم تيديروا العمليات هما بثلاثه داروا العمليات اللي ذكرنا، الا القيصريه ما هضروش عليها ديال الذهب، ما قالوش قيصريه. اعترفوا كاع السرقات اللي داروا في المدينة الا القيصريه ديال الذهب. شوف حنا جايكم من القيصريه ديال الذهب. قالوا حنا اللي دخلنا على مول l'éponge، وحيت حنا على مول l'éponge بغينا نفرشوا واحد بريتش عندنا، مشينا مع ذاك البريتش لقينا شي مسروقات، لقينا مسروقات ديال الصاكه، لقينا مسروقات ديال واحد الحوانت اخرين، كاع الحوانت داك الشيء اللي سارقين. لقينا واحد البلازما من دوك اللي سرقوا حاطينها في ذاك البيت ديالهم تيتفرجوا فيها. لقينا شي بونجات، ولكن ماشي من ذاك الحانوت اللي حلوا بغاو يديو منو l'éponge فاش جابوا الكروسه، لا، من واحد الحانوت اخر تيبيع القديم وهزوا منه شي بونجات وداك الشيء جابوهم، ولكن هذوك على حساب الدرك الملكي ماشي على حسابنا. خبرنا الدرك الملكي وكان داك السيد داير شكايه. ولقينا السرقات اللي عندهم، لقينا الكروسه، واحد فيهم نسيب مول الكروسه وتيجي عند مول الكروسه وهو اللي ربط الكروسه، وديك الكروسه ما داروش بها هذيك العمليه، دار بها عمليات اخرين ديال السرقه ونعتوهم لينا، سرقونا وضربونا، تيسرقوا عند النفوذ ديال البوليس والنفوذ ديال الدرك. اعترفوا لنا بكل شيء، اعترفوا وجبنا الضحايا وجبنا المسائل كاملة وجلسنا تنهضروا معاهم، التسويق ديالهم كذا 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 كذا. واحد فيهم جات امو جايبه لي شي ماكله وجايبه لي شي دواء، قالت لك ولدي مريض تياكل كينات السكر وكذا كذا عن سوابق. دخلنا ليه الدواء ودخلنا ليه الكينه، دخلنا ليه كينات السكر، كينات السكر فيها شي 3 الحبات. وانا قلت لها انت جايبه ليه دابا 3 حبات غياكل مغاهنه، هو عنده تتقول 2 في النهار، وغدا باش غياكل؟ كتجيبي شي باكية. قالت لي منين جاني يا سيدي؟ راه ما عنديش، الا عنده شي فلوس يشريهم. دخلت انا عنده قلت له واش تدي دواء السكر؟ هي سميتو. قلت له امك جابت 2 حبات، راه خصك تشري الدواء ديالك. قال لي واش الشاف قول لها تجيبوا لي. قالت لك امك ما عندهاش. قلت انا واحد البوليسي انا شوف سير عند هاد la pharmacie هنايا. La pharmacie وجيب باكية بحال هادو، عطيوها ليه هنا ياكلها ويمشي للمحكمه يديها معاه. خذ هذيك الماكله جابها لك امك. مشى جاب ليه الدواء، خذ خذ مسخوط الوالدين خذ. ومريض بالسكر غتموت في الحبس، تموت في الحبس وانت مريض بالسكر. تبع هادو ركابيهم يصبحوا العافيه مساخيط تبعهم. واش خديتو بهاد السرقات؟ شرب، بيع، شرب، سرق، سير جيب الشراب، جلسوا يشربوا، يسرقوا، اشرب. حيت هادو الشفاره، هاد النوع ديال الشفاره هما حياتهم يسرقوا، يديو يبيعوا، يدوزوا dépôt الشراب، يجيبوا الشراب، يجيبوا الحشيش، يدبروا، يقصروا مع البنات، يطبوا ويخرجوا، يسرقوا ويخرجوا. هذه حياتهم، وهذه حياة اللي كانت عند خياتنا هادو حاضين غير الشفاره ويجيبوا الشرابات ويعاودوا ينوضوا يسرقوا ويجيبوا الشرابات وكذا وكذا. اعترفونا بالناس يشريوا من عندهم، شي واحد سوق ثلاث، شي واحد سوق الاربعه، les receleurs دوك اللي تيشريو من عند الشفاره. اعترفونا بهم، جبناهم معاهم وجبناهم لل commissariat واعترفوا تما اشبع لك اشبع لك اشبع لك. جبنا شي محجوزات عندهم داك البيت، شي سرقات جبناها. هو يقول لينا واحد فيهم واحد الكلمه، داك اللي جبت ليه الدواء، وقال لي يا سي خراز نهضر معاك. قلت ليه؟ وقال لي الله يرحم والديك على الدواء، الله يعطيك الصحة، شكرا. والدواء كثير واجب. انا بعض المرات تنجيب لكم الماكله حنايا، تجيبها لكم امك. وانتم عندنا دابا تقريبا قربتوا تكملوا 3 ايام انتم عندنا تنبحثوا معاكم. امك راه جابت الماكله مره واحده، وهذاك الشيء تنجيبوه فابور، حيت خص يعرف الناس كانوا ضباط الشرطه القضائيه، وباقي الان ضباط الشرطه القضائيه هو اللي مكلف ذاك اللي مشدود عنده، هو اللي مكلف به، هو اللي مكلف به بالدواء ديالو. تعرفوا مريض تيعيط على عائلته وتيجي وتيقول لها جبدوا لنا l'ordonnance ديالو وجيبوا ليه الدواء ديالو، وهو اللي تيعطيه الدواء، هو اللي تيقول شرب هذه شرب هذه، باش ما يعطيش كلشي يشربوا في دقه يبغي ينتحر، شرب هذه شرب هذه حتى تيوصل للمحكمه. وفي المحكمة تيقول بأن المعني بالأمر راه مريض وعنده السكر وعنده الدواء اللي عطيناه ليه وكذا وكذا، وراه عنده رفقته، راه هز معاه أدوية، هادو الضباط اللي محرفية وهازين معاه الدواء ديالو عطيوه ليه، باش في المحكمة، المحكمة تاخذ التدابير، تيمشي للسجن تياخذوه من عنده من السجن أو تيخليوه ليه وكذا وكذا. والضباط الشرطة القضائية هما من المكلفين بالماكلة ديال ذاك السيد، واخا كاين داك الحارس ديال الزنزانه، دوك بيت الامان كما تيسميوه اليوم، كاين دوك الحراس، ولكن الماكله ديالو راه تيراعي هذاك الضابط على حسابه، تيسول واش كلا اليوم ما كلا شيء. اذا كان شي والدي بغاو يجيو عنده تستقبلهم ذاك الضابط، اش بغيتي ولدك، اشنو بغيتيه سيدي؟ راه بغيتو، بغينا نعطينا الدواء، بغينا نعطيو الماكله كذا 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 كذا. راه ما تصحابوا شي الناس يجيو يدخلوهم ال commissariat، يدخل تيسدوا عليه، يقول الله يعاونكم 3 ايام وسادين عليه. تتبقى مسؤوليه ديال الضابط. شحال ديال الضباط، شحال ديال العمداء اللي تيخلصوا الماكله المسجون، اقسم بالله لحد الان. تعرف عنده جوج مساجن، تيقول واحد من المساعدين هاك سير سير شري هذوك بعدا ما ياكلوا، سير جيب لهم ما ياكلوا، سير سير جيب لهم، تعطيهم ما ياكلوا. كاين اللي ما تيجيو عنده لا مو لا بوا اللي تعطيه شي حاجه، الا ما كلاش هذيك الخبز تعطيهم تما ولا هذا. الضابط هو اللي تيعيشوا حتى تيمشي للمحكمه. خصو يعرفوه الناس. هو يقول لي، قال لي شتي داك الدايبي راه ما كان لا سرقه لا والو. كاين دايبي؟ قال لي هذا في قيصريه اللي تسرق ديك المره. قلت ليه ما تسرقش؟ قال لي لا. كيفاش عرفتيه؟ قال لي راه دار combine هو وداك العساس، وجيبوا لي ندخل فيه بوجهه. ذاك العساس تا هو تيشرب معانا، شحال شربنا معاه لداخل تما في القيصريه. ومالكم عمركم ما سرقتوا القيصريه ودخلتوا لذاك ال marché ديال الخضره تما؟ قال لك تنحترموا صاحبنا من بكري، ما تنبغوش نمشيو ليه تما، ولكن ديك اللعيبه راه دارها هو وخينا. امشينا جبنا باك العساس، قلنا ليه الشريف نعم نوض ابا حبيبي يجي معانا، وجبناه ودخلناه la PJ. قلنا له يا ولد عمي اللي عطاه الله عطاه، وربي والطعام والنية حصلتك، وداك السلام علينا في الليل. اقول لنا رحنا عرفنا واحد القضية كاملة، حنا تنبحثوا من هنا وعندنا فيك ثقة وانت قديم وتنعرفوك وديما تنسولوا فيك وديما كذا كذا وديما حاضينك، ولكن انت غدير، انت غدار، انت غدار. عاودينا على ذاك الدهيبي وذاك الذهب ديالو، عاودينا عليه. ها راه عندنا واحد الشاهد هنا يضربك في وجهك، ها هو عندنا، ها يضربك يخرج يحشمك وبلا ما. تحشم وبلا ما هذا ولا كل شيء، ما حنا غادي جبناك. هذه مده، هذه واحد مده وحنا تنقلبوا واحد شهر ونص ولا شهرين وحنا تنقلبوا في هذه الروينه ديالك انت، غادي طالعين هابطين، قول لنا شنو كاين. العساس ما لقى ما يقول. قلنا لي شوف، راه عندنا الشهاده هنا، بلا ما نوريه لك تسطح انت وياه وتبقى تقاد انت وياه في الحبس. صافي، ما شتينا ما شفناك. ايوا هضر معنا. قال لك اسيدي نقول لكم كل شيء. هو يقول لنا كل شيء، الحمد لله، بلا ما نوريو هذاك الشفار اللي قال لنا عليه، باش ما يوقعش بيناتهم الشد والرد وقاتلوا في الحبس. بلا ما نوريو ليه، زعمنا عليه. قال لنا نقول لكم واحد القضيه. قال لك اسيدي ذاك الدايب راه مخاصم مع مرته شحال هادي، ما تيتكلموا ما تيهضروا. زيد وهذاك الدايبي بغى يتزوج بواحد خيتي ومرته ما بغاتش. وذاك الدايبي راه حملات مع هذيك خيتي صاحبته، حامله معاه. فين هادي؟ في واحد الدوار. زيد والمهم دابا هو ناوي يطلق المراه، راه في المحكمه، غيعطيها براتها مراته، اييه، عندها جوج دراري، اييه. وهاد الايام راه كان خرج لي واحد النفقه وخرج داكشي ديال الطلاق، داك الفلوس ديال الطلاق، وقال لي انا ما عندي والو، ما عندي حتى حاجه، انا عندي غير شي تخربيق تنبيع وشري به، غير كريدي ديال الناس وشي ذهب ديال الناس، وتنمشي الحركه قليله عندي. وبقى تيبكي على القاضي وداك الشيء. وناض خاف المراه تقول لي راه عنده، هز داك الذهب كله داه هذيك خيتي. هيه راه ذاك النهار حل وهز داك الشيء ودرنا ديك اللعبه، هادشي كله على مراتو باش تقول لها انا تسرقت، ما عندي والو، ما عندي ما نعطيك. المراه يطلق. الله يرحم الوالدين. فين جبنا الدهايبي؟ وداك الدايبي جا جبناه وبقى عليه واحد النهار جايب واحد الجلابه، كانت جاموعه وجبناه جلابه بيضاء. راك الجلابه الدايبي، قال لك الجاموعه نهار كبير عند الله سبحانه وتعالى. الجاموعه نهار كبير عند سبحانه. يا حبيبي هذه هي احسن جاموعه اللي شتي في حياتك هي اليوم. قلنا لي اسمع اسمع الدايبي، اسمع العساس اش تيقول. تيقول لي مالك حليت لك وحليت، تقول لي استغفر الله العظيم، يعوذ بالله، استغفر الله ودي استغفر الله. حتى قلنا لي يلا نمشيو عند السيده نجيبو الدايب، يلا نمشيو عند صحيبتك اللي غتزوج، اللي حملتيها وما عرفت تولدتي معاها وما عرفت وصلتي معاها، يلا نمشيو نجيبو الذهب ديالنا، يلا يلا نمشيو نجيبو. خرج معنا الدايبي ومشينا عند السيده ولقينا بواها مسكين الله يعمرها دار، جامع داك الذهب هو دارو في واحد الماريوم قادو ساد عليه مزيان وحطو في واحد القنت مزيان، خايف عليه. وداك السيد داخل خارج عندهم حسب البحث اللي درنا، وكل نهار تيجي مع الدجاج تاع الخير، تيجي باللحم، تيجي بهذا. مخلي واحد المراه وجوج دراري مسكينه واقفين على الطلاق، نقولها مطلقين كانت ديك الساعه، مطلقين واقفين ديك الاجراءات الاخرى ديال الطلاق، دير يعطيها يخلص ليها كذا كذا. هو تيتشحوط تيدور لهاد الجي ولهاد الجي، ما بغاش يخلص لها داك الشيء. وبزاف الناس تيديروها، بزاف الناس تيكون عنده لاباس عليه، غير تيطلق المراه وتيوصل النفقه وتيولي ما عنديش، انا غا جالس اش ندير، انا ما تندير حتى حاجه والو، ها انا ها fiche de paie، شو شحال تيخلصوني، تعطيوني والو. تتبان كاع ديك التحرميات ديال الفقر تتبان عندك، صحاب الطلاق وصحاب العده وصحاب كذا وصحاب كذا. ومشينا جبنا ديك المراه ديالو، قالت لك اودي يا سيدي انا داير معايا غيتزوج بيا يا سيدي، وها شو وقع معها سيدي، هو محملني يا سيدي ودار لي يا سيدي فعل لي يا سيدي، ونحن واقفين على الزواج، وراه طلق مرته وراه جاب لي الوراق مطلق وجاب لي كل شيء، وقال لي هذا الشيء ما يتحرك شيء، انا بقى عندي انا غادير لي المراه وغيدير لي وغيدير لي وغيدير ليها. وما تعرفوا بسخط الوالدين، هز حتى شي ذهب ديال الناس عطاوه يبيعوا تا هو الدارهم، وقال دوك الناس ذهبي مسروق، وجاب دوك الناس، جاب جوج الناس تيقولوا بفعلا حنا خلينا عنده ذهب باش يبيعوه كذا بقيراط كذا، الوزن ديالو قدا وقدا وهذا، ردهم هذوك اللي تيبيعوا تما ولاو ضحايا معاه. عطاه في الدايبي، عطاه في العساس، وجمعنا ديك العصابه كلها وقلنا لذاك الشفار الله يرحم الوالدين عاونتينا. بعض المرات الشفاره فيهم الربح بحال هذا، قالنا راه ديك السرقه كاع ما وقع تما، كاع ما وقع. وحنا باش نوصلوا للقضايا ماشي غير بهذه الطريقه، وراه كاين واحد العدد ديال الطرق باش توصل لشي جريمه. كل جريمه عندها مخرج، وكل جريمه تيدير فيها الله حل، اما خبر تيجي، اما شي معلومات، اما بصمات، اما شي واحد تيدير شي غلطه كبيره، اما ديما ربي تيدير شي حاجه. شي حاجة تيدير باش تيبين الحق. الله سبحانه وتعالى تيبين الحق. وشوف دابا داك الدهيبي زلق داك العساس الاخر عايش في ال marché مع 30 عام هو عساس وناض تيخربق عليه وداك الشيء. داك العساس تا كان مسخوط الوالدين، تيدخل عنده السكريه لداخل ويبقى يشرب معاهم، وعارفين القصه، عارفين القصة معاود تيسكر تيبقى يعاود لهم على الدهيبي، وعارفهم الشفاره. وتيقول بعض المرات شي حوايج سرقهم غير قراب وجاو مدوهم ليه وزادوا على واحد الحانوت ديال واحد مول الزيتون، دخلوا ليه والسلعه اللي هزوها كان حدا ال marché ومدوها ليه، هو اللي خباها. وكان وعاونهم في شي سرقات هو هذاك العساس. جبناه وجبنا الدهيبي والفعله اللي دار ديك الذنوب ديال المراه، وجبنا ذاك العساس اللي قال ضرب راسو جايب الحمق دخلو توا في الروينه. تجمعوا كلهم، بغاهم الله في واحد الساعة هبطوا كلهم، العصابة باتمها ديال ثلاثه، والعصابه هذوك معاهم ذاك العساس اللي قال ضربوا راسو. وهذاك العساس شكون اللي ضربو؟ فما سولتونيش شكون ضرب ذاك العساس؟ ما ضربوا حتى واحد، وضربوا واحد من هادو قال لي ضربني، قال لي حل حل حلوا الحانوت. هو يقول لي وضرب، بعدا غنقول لهم هذا الاخر زو واحد العصا طن هو يجرحونا. قال لي بركة صافي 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 بركة، الدم كاين صافي بركه، سال الدم بركه. يلا هو واحد فيهم قال لك ايه انا ضربته، قال لي ضربني من دخلنا الصكه والزينه، قال لي ضربني. قال لك ولكن احنا الحمق ما شفناش كيفاش وقع عليه معاه. هو الاخر من هربوا بقى تيغوت ربي ربي، بان لي الحمق تما تيطل. هو قال هذه مناسبة ندخل هذا معاهم، هو يدخل معاهم ذنوب الحمق. تصيد بها ذاك العساس وتصيدوا بها ذوك الثلاثه، وذنوب ديك المراة اللي طلق داك خينا تكذب على داك الدايبي، يصيد الدايبي والعساس. شوف سبحان الله العظيم، شوف شوف ربي كي تيدير، الذنوب شي تيمشي في شي. شفتوا على جرائم كي دايرة. قبيلة شكرت لكم العساس هذا الليل، ايه متفقين مساكن تيضربوا تماره، ولكن هادو ما كانوش في المستوى. وحتى شي واحد في الدنيا خلق الله في الدنيا، حتى شي فئة في الدنيا ما فيها كل شيء صالحين. العساسات يخدموا تيباتوا الليل وسهروا، فيهم شي وحدين نهار قدوا يديروا شي فعيل. البوليس تيسهروا تيديروا تيديروا تيفعلوا، تيلقى شي وحدين بعض المرات هنا ولا هنا تيديروا شي فعيل. الله رب الدرك كذلك المثال، العسكر كذلك المثال، الممرضين كذلك المثال. ديما واحد الفئة تكون صالحه وعامله وتتخدم، وتيكونوا شي وحدين من هنا ومن هنا تيديروا شي افعال خايبة وتيخسروا السمعة ديال ديك الجماعة المزيانه وتيخسروا الهضرة عليهم وتيبقاو يشوفوا من الناس شوفه خايبه، مع انه ما خص الناس يشوفوا شوفه خايبة غير في ذاك اللي تيدير، ما يشوفوش كل شيء، غير ذاك المجرم اللي دار. ما نتهموش كل شيء وما نعتوش في كل شيء وما نقولش كلهم كيف كيف وكذا وكذا. الا واحد فرملي في السبيطار ما مزيانش وتيسرق الدواء وتيدير شي فعيل، ماشي يقولوا الفرمليين تيديروا ويديروا. واحد فرملي دارها ولا واحد بوليسي دارها ولا واحد موظف دارها في البريد ولا في السكة ولا في كذا ولا في كذا، في اي جهة، واحد الفئة تتكون وسط واحد المجموعة ديال الناس الصالحين، تتكون واحد كما تنقول ديما واحد البزار مقطر وسط كحلين، واحد النقطة كحلين بحال تنديروا البزار على الماكله. هذوك اللي تيكونوا فاسدين وربي تيجيبها لهم. وانتم تشوفوا هذه الجريمة هذه وهاد المجرم كيفاش طاحوا كلهم، الحمد لله، وطاحوا كلهم في جريمة مشابهه. وكما قلنا الله سبحانه وتعالى خدا الحق ديال المراة اللي مشات، كانت مسكينه غتمشي هذيك اللي طلقات وتيقلب يطلقها ومشات مسكينه ضحيه، ديك المسكينة اللي قال لي غنتزوج بك وحملها ومشات ضحية مسكين. داك الحمق مسكين اللي كان غادي يمشي هكاك، مشينا تنقلبوا عليه لقينا حمق مسالي. وهذاك العساس كون بقى طيح شادها في راسو، لا هو مشى ذاك الحمق مسكين. ربي قال لي ذاك الحمق هو اللي غيجمع معك. والحمد لله على اي حال، والله يحفظنا ويحفظكم من هذا النوع ديال البشر. ولكن كما كان الحال خذوا بيد الناس يسهروا في الليل وشوفوا شوفوا هذه الرحمه، لا بوليس لا عساسه. وبقيتوا على خير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه الحلقة درتها في الليل دابا باش نوجدها لكم، وجاني شوية النعاس وجاكم شوية النعاس. يلا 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 مشيو نعسوا.